السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم وصفة جديدة اللي غادي نقدم لكم الوصفة اللي محتاجة في هذا البرد هذا، وهي الوصفة ديال البرد أو نزلة البرد، وكذلك ديال الحلق ديال الوليدات وحتى ديال الكبار ولا الكراجم. ولكن هذه الوصفة اللي غادي نقدم لكم وحدة ديال الكبار وديال الصغار، اللي غادي يعني تقدروا، حنا عارفين الوليدات ما كيقدروش يشربوا الدواء. بالنسبة للمقادير ديال الوصفة الأولى اللي هي موجودة راه غتجبروها، هي هاد نجمة الأرض. غادي ناخدو منها واحد 5 الحبات. ها هي 5 الحبات اللي غادي ناخدو فقط، راه غتلقاوها عند العطار. كذلك غادي ناخدو هنا الثومة الحمراء، فهذه يقدروا يشربوها الكبار، لأن عارفين الصغار ما يقدروش عليها، يعني بواحد الصعوبة باش يشربوا لك ديك الكاس، لأن هذه غتكون فقط يعني كاس في الصباح وكاس وكتستعمل يوميا. يعني ما تقوليش غادي نخليها للثلاجة غدا نشربها، لا، يعني شربي كاس في الصباح وكاس في العشية على الريق، يعني كاس قبل العشاء وكاس قبل الفطور، ونبقى واحد شوية عاد نفطر. والشفاء ان شاء الله يا ربي. احنا عارفين هنا يعني الدواء طبيعي، ما فيه حتى شي حاجه اللي غادي تضرك. فهنا كنقيو ديك الثومه او الثوم اللي كنقيوها، كنحيدوا لها ديك القشور. وكذلك تقدروا مثلا غير تقسموها على جوج وديروها بالقشور ديالها. كما قلت لكم الثومه الحمراء ناخذ حتى هي واحد 4 الفصوص او لا 5، غادي نديرهم مع دوك النجمات. هنا كنحاول نقشرها. راه هاد الوصفه زوينه زوينه زعما الكبار والصغار، زوينه بزاف لنزلات البرد. هنا كذلك غادي ناخذ هنا اللي كتشوفوا عندي سكينجبير خضر، اللي ما عندوش متوفرش عليه يقدر يعمل سكينجبير، يعني البودره او الغبره اللي كنطيبوا به، يقدر ياخذ واحد المعلقه ويعملها معهم. احنا عارفين يعني السكينجبير والفوائد ديالو هادو كاملين حنا عارفينهم، يعني صحيين للذات ديالنا، خصوصا الانسان اللي ما كيكونش قادر يشرب الدويات بزاف. فهذه ان شاء الله يعني الانسان يعمل النية والكمال على الله سبحانه وتعالى. غادي ناخذ منها واحد الطريف نكردو، راه كيبقى في الفريغو. الناس اللي يخافوا يخسر ليهم راه يقدروا يديروه في الفريغو، ومنين يحتاجوه هكا ويجبدوه. نكب عليها واحد كاس ديال الماء، وغادي نديرها فوق البوطه تغلى. كويس ديال الماء كبير او 2 كيسان كاس العنبه، 2 كيسان ديال الشاي غادي نديرها. ولكن ضروري ما تغطيو عليها باش هذاك البخار ديالها يرجع عليها وما تمشي لناش منه ديك الفوائد ديالو. هانتوما كيف ما شفتوا وريتكم فوق البوطه. هنا غادي نخليه يغلى مزيان حتى تطلع ديك الغليه الفوق. هنا راه غير باش نوريكم، انا ما عريتش عليه نهائيا. وغادي نخلي عليه، نطفي عليه النار ونخلي عليه حتى يدفى ليا شويه هكا. ها كيف ما كتشوفوا راه حتى اللون ديالو كيتبدل. غنخليه كيما قلت لكم مغطي حتى يبرد. خصو يتشرب دافي، حتى لو وجدتوه يعني الصباح خليوه غير يدفى ليكم شويه، صفيو منه واحد الكاس، ومن بعد تقدروا تخليوه منين تجي تشربوه في العشيه كذلك دفيوه بلا ما تحتاجوا تزيدوا عليه. الناس اللي يقولوا لي السكر، راه هذيك نجمه الارض راه هي كتطلق واحد المذاق يعني اللي غتغنيكم على السكر، واحد المذاق اللي زوين ومنعش. نشربوا منه كاس وكاس خليوه في العشيه. ها نتوما كيف ما كتشوفوا اللون ديالو كيفاش كيتبدل. هنا غادي نزيد عليه واحد طريف د الحامض. هنا كانت عندي محكوكه عملتها في الكيكه، القشر ديالها او البشر ديالها. غادي ناخذ منها واحد لي طرونش وغادي نعملهم في داك الكاس. حنا عارفين حتى الليمون، الليمون او الحامض، راسي ما عرفتوش اش كيحرقني. صافي غادي نحيد له هذوك العظام ديالو. وغادي ناخذ واحد طرونش غادي نعملو تما في الكاس. راه المذاق كيكون زوين بزاف. فقط غادي نخليه واحد 2 دقائق وغادي نشرب نسخن به حلقي. فاللي بغى الفيديو يقدر يدير له التسريع باش هكا يدوز لكم وتعم الفائده. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش يوصل لجميع الناس، فهذا كيصلح حتى لضيق التنفس. غادي نكون مشكوره لكم بزاف.
دابا غادي ندوزو للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه تقدروا تعملوها للوليدات، يعني غتجيهم شويه وسهله، ما فيهاش حتى هي المكونات بزاف. الوصفه الثانيه كما قلت لكم هي هذه. غادي ناخذ البرتقال او المندالين اليوسفي اللي معروف هذا كيف ما كتشوفوا، غادي نزولوا له القشر ديالو. ناخذ واحد 2 حبات صغار، ولا كان الكبير ديال البرتقال تقدروا تاخذوا غير وحده كبيره. كذلك غناخذ فصوص الثوم الاحمر، انا غادي ناخذ 4 الفصوص ديال الثوم. غادي ناخذ واحد الكاسرونه او الوعاء، غادي نعمل فيه دوك البرتقال او اليوسفي. غادي نحيد له فقط كما قلت لكم القشره ديالو ودوك الجليدات اللي كيكونوا لاصقين فيه، وغادي نفرقو وغادي نحطو في ديك الكاسرونه. وخصوصا الانسان دابا لا كون ما قدر يكثر من العصير الفيتامين سي طبيعي فهو مزيان. فدابا راه هذه هي الوقيته ديالو في هذا البرد كيكون موجود، راه زوين بزاف لهاد نزلات البرد. الانسان يحاول ياكل ما هو طبيعي. هنا غادي نزيد دوك القشور ديال الثوم، عفوا ماشي القشور، غادي نزيد دوك الثوم، غادي نقشرهم وغادي نضيفهم على البرتقالات بجوج بيهم. كنتمنى تجربوا هاد الوصفات. ما تنسوش الاشتراك في القناه، لايك للفيديو. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وبالشفاء للجميع يا ربي، وجميع المسلمين والامه المسلمه كامله. انا كنسجل الصوت وانا كنسمع في الشتيوه، دابا كنعطيها ودني كنسمع ليها الله يرحمنا. هنا درت عليه واحد الكاس ديال الماء كيف ما شفتوا، وغليته مزيان بحال الطريقه الاولى. هنا غادي نديرو غيولي لي بحال الشكل ديال السيروم، بحال الشكل ديال السيرو عفوا. غادي هنا نديرو كيولي خاتر مع داك البرتقال نتوما كيف ما كتشوفوا. غادي نحاول نديرو في ديك الصفايه، وغادي ندوزو بالملعقه بحال هكا باش غادي يخرج لي حتى داك شويه د اللوب ديالو، غادي يخرج واحد العصير يعني ثقيل شويه كيف ما كتشوفوا. وغادي نقدر نحتفظ به في الثلاجه غير منين نبغي نشربو انا ولا الوليد، فقط انني نجبدو يدفى شويه. فهذا تقدري يعني تعطي واحد 2 معالق كبار، يعني قبل كل وجبه تعطيه 2 معالق كبار. راه زوين بزاف. هنا غنزيد عليه العسل، هنا العسل طبيعي عندي. وحنا عارفين الثوم والبرتقال والعسل يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف للذات ديالنا، اولا نزله البرد ولا ضيق التنفس ولا الحلق ديال الوليدات الصغار. فهذه غتعاونهم وغتعطيهم شويه د المناعه، يعني ما تخافيش من شي حاجه. شفتوا كيفاش كيجي خاتر بزاف. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسوش لايك الفيديو. دمتم في رعايه الله وحفظه. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.